يعني هسه حليته؟ حليته وتفضل. اشكرك عمو، انا راح اروح. ما يصير. لا عمو اروح انا والله، لان عندي موعد وعندي شغله كلش ضرورية. انا جيتك على هذا السؤال. الف هلا. ممنون من يمك يا عمو، رحم الله والديك. واخيرا عرفت الجواب. هسه لازم اروح لعمي واقول له بالجواب شنو. السلام عليكم شيخ. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من طول الغيبات جاب الغنايم. والله يا شيخ انا مستحي من يمك، بس والله صار عندي ظرف وتاخرت عليك. هسه تأخرت مو مشكلة، المهم جبت الإجابة لو ما جبتها. والله يا شيخ سهلة الاجابة ان شاء الله، مكان العقل الصبر. بارك الله بيك. اي نعم، مكان العقل هو الصبر، والصبر مفتاح الفرج. والغاية من السؤال هو انه المجتمع تصير عنده انسانية، يصير عنده صبر، يصير عنده ورع. هاي هي.